انضمام السفينة سدح لأسطول البحرية السلطانية العمانية يأتي في إطار مشروع أفق، والذي وقعته السلطنة مع الشركة السنغافورية للتكنولوجيا والهندسة لبناء 4 سفن دوريات ساحلية متطورة. حفل استقبال وصول السفينة سدح للمياه العمانية جرت فعالياته بقاعدة سعيد بن سلطان البحرية تحت رعاية اللواء الركن مطر بن سالم بن راشد البلوشي قائد الجيش السلطاني العماني. وبعد أن رست السفينة على الرصيف البحري، صعد راعي المناسبة وكبار المدعوين إلى ظهر السفينة لمصافحة طاقمها، كما اطلعوا على مرافق وأقسام السفينة وما زودت به من تجهيزات حديثة ومعدات بحرية متطورة وأنظمة دفاعية تلبي احتياجات ومتطلبات الدور الوطني للبحرية السلطانية العمانية. كان لي الشرف بقيادة سفينة البحرية السلطانية العمانية سدح، والتي خضعت لكثير من التجارب للتأكد من كفاءتها العملياتية وانضمامها مع أخواتها من سفن البحرية السلطانية العمانية لحماية مياه السلطنة. ويعد انضمام هذه السفينة استمرارا للتطوير والتحديث الذي تنتهجه البحرية السلطانية العمانية، وبما يمكنها من القيام بواجباتها الوطنية وتعزيز التكامل العملياتي والتنموي مع باقي أسلحة قوات السلطان المسلحة والقدرات الوطنية الأخرى في صون وحماية مكتسبات النهضة العمانية المباركة ودعم مشاريع التنمية الوطنية. أنا سعيد بوصولنا إلى أرض الوطن الغالي. طاقم السفينة خضع إلى برنامج تدريبي نظري وعملياتي للتعامل مع مختلف أجهزة وأنظمة السفينة، والحمد لله تكلل هذا البرنامج بالنجاح ونحن سعيدين بذلك. إن انضمام السفينة سدح لأسطول البحرية السلطانية العمانية هو تعزيز آخر للقدرات البحرية لقوات السلطان المسلحة للقيام بواجباتها الوطنية بكل كفاءة واقتدار. النقيب خالد بن سعيد السعيدي من قاعدة سعيد بن سلطان البحرية.